السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنكملوا الشابتر ديال لي نومبر كومبلكس ونهضروا على les applications à la géométrie. Dans tout ce paragraphe, le plan orienté est rapporté à un repère orthonormal direct R au E1 E2. On identifiera le plan avec l'ensemble des nombres complexes. يعني عندنا الرابير هو هذا، عندنا O وهنا عندنا E1 وهنا عندنا E2. يعني هاد البلون غادي نعرفوه بلونسومبل ديال لي نومبر كومبلكس. يعني هنا تكون عندنا لي ريال وهنا لي نومبر ايريال. مثلا عندنا ان نومبر كومبلكس زد ايكالا 1 بلس اي، يعني نجيو لهنا 1 وهنا 1 لحقاش عندنا 1 في النومبر ايريال. يعني هذا هو الفيكتور ديالنا زد 1. دابا الحاجه اللي كتهمنا هي ارغيومون اي اونغل، لا ريلاسيون ما بين لارغيومون ديال لو نومبر كومبلكس اي لونغل. مثلا CM est un point d'affixe ZM différent de 0 non nul. Tout argument de Zm est une mesure de l'angle orienté de vecteur E1 avec OM. C'est-à-dire هادشي شنو تيعني؟ يعني بلي E1 OM لونغل اللي بيناتهم كتساوي argument de Zm modulo 2π. في البلان غادي نرسمو بحال هكا. نقولوا هنا عندنا لي نومبر ريال وهنا عندنا لي نومبر ايريال زعما ايماجينير. هنا عندنا او، هنا عندنا E1 وهنا عندنا E2. مثلا نختاروا بوان ام هنايا، هذا هو البوان ام. يعني الفيكتور او ام هو هذا والفيكتور E1 هو هذا. نرسمهم بالحمر. هنا ام وهذا هو E1 وهذه هي لونغل اللي ما بيناتهم نسميوها مثلا تيتا. هاد تيتا شنو تتساوي؟ تيتا هي argument de Zm modulo 2π. لو كا الثاني soit M un point كالعادة d'affixe Zm tel que OM, le vecteur OM égale à un vecteur AB avec A différent de B d'affixe respective A et B. يعني l'affixe ديال A هو A والافيكس ديال B هو petit b. دونك هاد الايغاليتي باش غادي تكون خاص يكون عندنا Zm égale Z de B
موان زد دو ا، خاص هاد ليغاليتي تحقق. هادي كتعني هي بي موان ا، يعني او ان او ام ايغال او ان ا بي ايغال هاد لونغل هادي كتساوي هاد لونغل، يعني كتساوي ارغيمون دو زد ام ايغال ارغيمون دو بي موان ا موديلو دو بي. هادشي شنو كيعني؟ كيعني كما شفنا قبيله عندنا اختارينا الفيكتور الاول هو او ام، ياك او ام، هاد لونغل تيتا ايغالا ارغيمون دو زد ام. مثلا هذا او ام وهذا او دو. في هاد الحالة الثانية اختارينا ا بي، يعني ا بي، هذا هو الفيكتور ا بي. باش ان ا بي يكون تساوي او ام خاص هاد التيتا هادي تكون تيتا هي ما بين او ان و ا بي، او ان والفيكتور ا بي، تيتا ايغالا ارغيمون دو بي موان ا، يعني باش هاد الجوج يكونوا تيتساويو ا بي ايغالا او ام خاص ارغيمون دو بي موان ا ايغالا ارغيمون دو زد ام. هادي هي لا كونديسيون باش ان دو فيكتور يكونوا متساويين. لو كا الثالث اللي عندنا soit 3 points C A B et M 3 points 3 points d'affixe بالنسبة ل A هي petit a، بالنسبة ل B هي petit b، بالنسبة ل M هي زد M، avec la condition هي A تكون différent de M و B حتى هي différent de M. عندنا l'argument de B B moins zm sur A moins zm. ملي نحسبو هاد الارغيمون هذا غادي يعطينا لا فالور لا ميزور ديال لا ميزور هذا عندنا هو لو فيكتور ام بي على ام ا. ملي نحسبو الارغيمون ديال هذا غتعطينا لونغ اللي ما بين ام بي و ام ا. donne une mesure de l'angle MA MP. كيفاش هادشي؟ يعني مثلا الا عندنا MA MP هادي شنو كتساوي؟ كتساوي هي E1 MP moins E1 MA اللي غادي تعطينا هادي شنو تعطينا؟ غتعطينا هي ارغيمون ديال زد بي موان زد ام موان هادي لارغيمون ديال زد ا موان زد ام. شنو كتساوي هادي؟ لارغيمون موان لارغيمون هي لا ديفيزيون ديالهم، يعني هي ارغيمون ديال زد بي موان زد ام سور زد ا موان زد ام اللي كتساوي لنا
B moins Zm sur A moins Zm. بطبيعة الحال موديلو دو بي. هذه هي التيتا ديالنا. التيتا ديال هي الميزور ديال لونغل ما بين ام ا و ام بي. En particulier, مثلا الا كان عندنا هاد b moins zm sur a moins zm est réel. زعما راه نومبر ريال. شنو تنقولو بلي les points A, B et M sont alignés. شنو اخر تنقولو بلي MA لونغل MA MP شنو كتساوي في هاد الحالة؟ تساوي ارغيمون de B moins Zm sur A moins Zm دو فيكتور اللي راهم الينيي. زعما راه دو بوين الينيي 3 بوين الينيي عطاونا دو فيكتور الينيي. يعني الارغيمون ديالهم شنو لونغل اللي بيناتهم شنو يمكن تساوي؟ يمكن تساوي سوا 0 سوا بي، وحنا غاديين بموديلو دو بي، يعني 0 بي 3 بي وحنا غاديين. لو كات الثاني اللي تكون عندنا بي موان زد ان سور ا موان زد ان اي ايماجينير بيور. ايماجينير بيور هادشي كيعني بلي لي دغوات ام ا et MB sont perpendiculaires. زعما MA عمودية على MP. هادشي شنو كيعني عمودية؟ كتعني هي لونغل اللي بيناتهم هي بي سور دو، يعني MA MB إيكالا بلا ما نكتبو ارغيمون لحقاش باينة نفس لا فالور، ولكن في الحالة ديال ايماجينير بيغ غتكون عندنا لا ميزور ديال لونغل هي بي سور دو 3 بي سور دو، وحنا غاديين بموديلو دو بي زعما 5 بي سور دو وحنا غاديين. دابا من لوكا ديال لي 3 بوين اللي شفنا ا بي و ام يمكننا ندوزو لي فيكتور. مثلا سي U1 et U2 sont deux vecteurs d'affixe Z1 et Z2. بطبيعة الحال خاصهم يكونوا نون نول، يكونوا ديفيرون دو زيرو. L'angle U1 formé par U1, U2 a pour mesure, ou la admet pour mesure argument de Z2 sur Z1. كما شفنا قبيله مثلا لونغل ما بين كما ليكزامبل اللي فات MA MP هي الارغيمون ديال MP sur MA، هي هذه اللي درنا هنايا U1 U2 هي Z2 sur Z1.
دابا نشوفوا واحد نمسح هاد الشيء ونشوفوا واحد ليكزامبل. exemple تيقول لنا considérons les points A, B, C d'affixe respectif بطبيعة الحال، يعني الأول مع الأول والثاني مع الثاني. ZA égale à I, ZB égale à 1 plus 2I au ZC égale à 1 plus 2I. La question الأولى اللي طالبين منا هي الميزور ديال l'angle formé par E1 والفيكتور AB. أول حاجة غادي نديرو تنعرفو بلي l'angle ما بين E1 AB égale argument de ZB moins ZA modulé de P. شنو كيساوي هادشي؟ هي argument ديال 1 plus 2i moins i اللي كيساوي لنا argument ديال 1 plus i. دابا نحسبوا الارغيومون ديال هذا ديال 1 plus i. شنو تيساوي؟ عندنا دو كا، عندنا الكوسينوس ديال تيتا ايكالا الغيال هو 1 sur la norme 1 plus 1 au carré. Il y a 1 plus 1 au carré, il y a racine de 2. Il y a racine 1 sur racine de 2 au sinus θ égale à l'imaginaire. l'imaginaire هنا حتى هو عندنا هو 1 على la norme هي 1 sur racine de 2. يعني θ ديالنا شنو تتساوي؟ كتساوي هي بي sur 4 modèle de pi. L'exercice question الثانية la question الثانية قال لك calculer ZB moins ZC sur ZA moins ZC. هذه شنو كتساوي؟ ZB عندنا هي 1 plus 2i sur moins 1 moins 2i moins ZC sur ZA هي i moins 1 plus 2i اللي كتساوي لنا هي 0. يعني argument de 0 شنو كيساوي؟ argument de 0 تيساوي pi sur 2 pi sur 2 modèle de pi. Alors la nature du triangle ABC est un triangle rectangle dans C. يعني راه مثلث قائم الزاوية في C puisque le point commun بيناتهم هو C والارغيومون هو P sur 2. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد البارتي هذه. الا كان شي سؤال ولا شي حاجه يمكن لكم تخليوه في كومونتير.